يا سويس، وعلى سويس للامير. تزعليش مني يا قمر، بس والله البنت حلوة مش هيك؟ الله بيحلو عليك. مضونا هالليلة على خير. هيمون مقوصه؟ شعل بالي روح اعملها من شقه. شغل سهرك هاد. عمران، كنت تعطينا خبر انه بدك تجيب الحكيمة معك مشان نقوم بواجبها على المقليه. ما فيش داعي تشيلوا هم يا جماعة. منطقة اختي، منطقة، شو بعمل؟ خلينا نسوي اللي اتفقنا عليه، والا انا ما عاد بتدخل بشيء ابدا. ها اسمعوني ثلاثتكم، ما في قوة بالدنيا ممكن تمنعني. اطلع من خلقتي، نقلع من هون، يلا تحرك. سوق الحرير على MBC 1. رمضان يجمعنا.